الميراث. الميراث ده قضية شائكة جدا، والناس بتختلف فيها كتير، مع ان ربنا سبحانه وتعالى ما سابش ولا صغيرة ولا كبيرة ولا اي حاجة في الميراث الا ما قالها. ولو مات الاب ومالوش عيال، ولو ماتت الام، ولو مات الجد، ولو مات مفصل لنا كل تفصيلة صغيرة وكبيرة في الميراث ازاي نقسمه. احنا بقى كبشر مش عاجبنا تقسيمة ربنا. ازاي يا عم الحاج بتقول كده؟ والله ما عاجبني. لا ليه؟ ازاي يا رب تقسم التقسيمة دي؟ ازاي ادي بنتي وما اديش ابني؟ مش ادي بنتي بقى، ازاي ادي جوز بنتي اللي مش من صلبي وابني ياخد اقل، ياخد اكتر منهم بحاجات بسيطة؟ لا. ما هتعمل ايه يابا الحاج؟ لا انا هقسم براحتي. ليه؟ ما تقسيمة ربنا دي مش حلوة. انا كده ابني لازم ياخد كل حاجة، ده ابني. طب ما ابنك ده يا غشيم متجوز واحدة غريبة، لو مات الصبح اللي انت عطيته لها خدته هي وعيالها. هو ربنا بيظلم حد؟ ربنا سبحانه وتعالى لما قسم الورث بيدي البنت نص الولد عشان الولد عنده بيت وبيعول وهو اللي بيصرف عليه. ده ايام ما كانت الرجاله بتصرف على البيوت يعني. والبنت النص علشان البنت ليها جوزها بيصرف، ما ظلمش. لكن احنا بالنسبه لنا ده ظلم. فنعمل ايه بقى؟ نقوم اكلين الورث، ما ندوش البنات ورثها. طب كلته في الدنيا، طب لما تيجي قدام ربنا سبحانه وتعالى هتقول له ايه؟ مش هتخجل وانت بتقول له ان انا ما عجبنيش تقسيمتك فانا قسمت على كيفي؟ مش هتخجل وانت بتقول له ازاي ادي جوز بنتي وابني لا، وابني ما ياخدش؟ ده حق ابني وشقاية وتعبي. مش هتخجل قدام ربنا؟ لازم تراجع نفسك 1000 مرة قبل ما تقسم ورث غلط، لانك هتقف قدام ربنا لوحدك يوم لا ينفع مال ولا بنون. انت فاهم؟ يعني ابنك نفسه مش هينفعك، اللي انت كنست وعطيت له من حرام مش هينفعك. هو الورث حرام؟ اه حرام. لما تجنب منه حد وتضحك عليه وتدي له فلان يبقى الورث ده حرام مش حلال. لما ما ترضاش بتقسيمة ربنا يبقى الورث ده حرام. والحرام ده مش هيدوم، والله ما هيدوم. هيخرب بيت ابنك وهيدمر له حياته، لان انت ورثته حرام وما رضيتش بشرع ربنا سبحانه وتعالى. راجعوا على نفسكم، ربنا ما بيظلمش حد. لو مش عاجبك حكم ربنا وتقسيمته قسم بكيفك، ولما تطلع تقف قدامه لوحدك قول له انا ما عجبنيش حكمك، انا بحكم احسن منك. يتوب علينا ربنا.